ياو جايز، السلام عليكم، نهاركم مبروك، نتمنى لكم كلكم تكونوا بخير على خير. ام هي ولا نيو فيديو كورس غيكون ان شاء الله رياكشن طبيعة الحال. عبدويس فلوج. وهذا الرياكشن هذه بطبيعة الحال غادي تكون على واحد اول مرة تقريبا شي واحد يدير رياكشن على هذا البلان هذا، انا تقريبا الاولاني والله اعلم. غادي ندير رياكشن على الفويس اوفر بمعنى التعليق الصوتي. غادي ندير رياكشن لواحد الصوت اللي سميتو عصام بالقناة. كان واحد دي زيبيزود ديال واحد البلا اللي سميتو شكون انا. ديجا تصنت الاول مي ما درتش ليه رياكشن، لاح دابا جوج تاع لي زيبيزود دابا، لاح الثانيه الثالثه، يعني البارت الثانيه ديالها والبارت الثالثه ديالها. سو ليتس جو باش نديرو ليه رياكشن نشوفو البلان كي داير. ما تنساوش سي بور الا كنتي جديد اول مره كتابعني ولا اول مره كتشوفني، هبط لتحت خبط سبسكرايب، ماشي شي حاجه اللي ثقيله ولا صعيبه. غتختار لنا جاست كليك وفعل الجرس بطبيعه الحال في قيوس الكتيبات جديد. anyway اي معلومه اي حاجه غتلقاوها في الديسكريبشن. تابعوني في الانستغرام ديالي غتلقاوه هنا، اوكي. وحتى الانستغرام ديال القناه عصام تلقاوه هنا. anyway ونخلي لكم كاع المعلومات في الديسكريبشن، حتى اللي بغى يسمع البلان غادي تلقاوه في الديسكريبشن. هذا هو البلان. 1 2 3. مازال كان عقل على اول عشير كان عندي، كنت كنعرفو مزيان. في الاخر كنلقاه كله فلو، ما واضحش، حياته غامضه. نهار الاول بان ليا سخي، لقاني مصدع مع الدار، حاقد على البروف وما حامل حد وعطاني حل، وحتى باش على عطاها ليا، ومن تما وانا تابع السعاده. وفي الاخر anyway بعدا قبل ما ننسى راه الكتابه اي هادشي اللي مكتوب هنايا والتعليق الصوتي سواء في الايديتين ديال الصوت سواء اي حاجه، كلشي من عصام بالقناة. بيغا باسات وبون كوراج. يلا نكملو. عشيري صراحه زوين، خفيف ظريف، فيه دقيقه وشي حاجه، يعني ما غاديش يديريك من وقتك بزاف. جايز طفات ليه الكاميرا، اي معليش حنا مكملين. anyway البارت الاولى كانت مزيانه بجد واعره، هي الابيزود الثاني يعني البارت الثانيه اللي لاحت على قبل البلان الاول. البلان الاول جيت تصنت ليه يعني ما خصنيش ندير ليه رياكشن. البلان الثاني هذا لاحو هنا لي رياكشن طلع زوين بيرفكت. ندوزو للثالث ان شاء الله. المهم نشوف دابا الثالث كي داير. تشاو نسمعوا لي دابا. 1 2 3 جو. واحد الصباح بعد ليله كامله بلا نعاس، خممت مع راسي مزيان وقررت اليوم كيف خطيت عشيري وكيف خطاني عشيري غادي نسد كاع الطرقان على البليه وما يدور بها. من اليوم غادي نتهلا في حالتي وفي والديا، نخدم على مستقبلي حتى انا نولي نقي نجمع صريف ونبني حياتي. اليوم بارك عليا من لعب الدراري، جربت
هي جربت وفهمت وعقت وبركه. صحتي ما بقاتش عندي، وجهي ناشف، سناني بلا ما ندوي عليهم، ريحتي، عيني، كلي. اصاحبي فين كان عقلي قرن وزماره هادي؟ قراني فاش كانوا كيبنيو حياتهم وكيتعلموا اللي ينفعهم، انا كنت كنشوف فيهم بحال شي واحدين ضعاف. برود اوف يو. والله الا ام سو برود اوف يو برا. تنصحكم تدخلوا تسمعوا ليه، تنصحكم صراحه. الانرجي بجد بوزيتيف، هادشي جميل جدا. ولا دايرين فيها بعقلهم وعميقين. بحال كيقولوا لي حنا هما المريقلين، حنا اللي عارفين وانت لا. وكنت ديما كنقول مع راسي هادوك غير ضعاف. ساعة طلعوا مريقلين بصح، وانا ضيعت طرف كبير من عمري، وقتي، فلوسي، باكيه كل يومين 300 درهم في الشهر ديالاش ديال الدخان وداك الويل داير به. ولكن باقي الحال، مازال عندي الوقت فين نفرح براسي ونفرح عائلتي ونفتخر براسي ونخلي امي وبا ديما هازين راسهم من الفوق وفرحانين ومفتخرين يدويو عليا، مفتخرين يدويو على ولدهم. مازال عندي الوقت فين نبين لهذاك البروف اللي كان فاقد فيا الامل وكيقول لي انت ولدي ما داير والو في حياتك. مازال نقدر نرجع لعندو للكلاس ولا نمشي عندو حتى للدار، ندق عليه ونقول ليه شوف مزيان راني وصلت حتى انا وما ضعتش. نشوف الفرحه في عيني ونعنقو ونشكرو حيت بغى لي الخير وحاول معايا في الوقت اللي كانوا عيني مسدودين ومغبرين بالبيان. مازال عندي الوقت فين نخرج راسي ونجر اي ضحيه زلقته هو والتغييس. مازال عندي فرصه فين نولي انسان نافع وكيدير شي حاجه مفيده في هذا العالم. ننصح اي واحد كيفكر يتبع هذا الطريق، نتقاتل ونموت مع اي واحد باغي يخرج ويعيش الحياه اللي كنت ضايع فيها سنين. واليوم جا الوقت باش نبدا صفحه جديده ونعيش حياه جديده. حتى انا من حقي نعيش كيف بغيت ونخلي طراس زوين يدوي عليا فاش نمشي في حالي. وهذيك هي قمة السعادة. عشيري، حتى انت فكر مزيان باش تعيش مزيان. العالم كله مازال محتاج ليك، العالم كله مازال كيبغيك. تهلا في راسك. جرات هذه السلسلة مستوحاة من الواقع، لكن التصرف في الهدف الأول والأخير هو إيصال فكرة دون اللمس بأي شخص في ذاته، ولو حدث ذلك فهو من باب الصدفة لا غير، مع احترام حرية وخصوصية كل فرد. أتمنى أن يشكل هذا العمل مشروع مسامة ولو طفيفة في التخفيف من حدة الإبهار في مجتمع الإنسان، مع حياة سعيدة لكل شاب وشابة ولجميع. شكرا خاص وصدقي للمصنع ورسمة في إنجاز هذا العمل. وكل الشكر لكم على متابعتكم القيم وعلى كل كلمة تحفيز تشترك في التواصل منكم وودتي لكم من الشغل الكلمة والصوت والفكر أينما كانوا. أصاب للقانا proud of you man، proud of you. واعر بجد. فينيش. صراحة بلان زوين بجد. خدا واحد اللعيب، واحد الكونسيبت وهضر عليه بواحد الطريقة بشكل واعرة بجد، وحتى الصوت ديالو تبارك الله في الإلقاء وداكشي جميل تبارك الله ما شاء الله. بونكو هذا الصاد، بونكو هذا الله يلا مسو كل فيو. غنخليكم في الديسكريبشن، ضروري خاصكم تنضوا ليه 3 دقائق اللي في المجموع كامل ولا 4 دقائق بجوج بهم، يعني الا زدتو الاول تقريبا 5 دقائق في المجموع كامل. واعر. تهلاو ليه فراسكم. هذا مكان.